عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا ومرحبا بيا معكم في القناه ديالكم لاله اسماء الصيبل. كنتمنى ان شاء الله تقضيو وقيته زويونه معايا هذا النهار. سيرتو الحبيبات ديالي، اليوم جايبه لكم واحد الوصفه اللي الصراحه عزيزه عليا، عزيزه على وليداتي. قلت علاش لا نبارطاجيها ان شاء الله معكم باش حتى نتوما تفرحوا بها وليداتكم. وانتم كالحبيبات ديالي، الوصفه ديالتنا ديال هذا النهار هي من بين الوصفات ديال بلجيك، خصوصا من المدينه ديال ليج. كنا دزنا درنا بيان سور واحد الوصفه ديال السيرو دو لياج بيان سور. يبقى هاد المدينه هادي السبيسياليتي ديالتها حتى هي هاد لا باتيسري هادي اللي كيقولوا ليها لي غوفر دو لياج. وانتم كالحبيبات ديالي ما غاديش نطول عليكم، تنشكركم وتنشكر كاع اللي داخل معايا القناه واللي كيدعمني. كنتمنى ان المحتوى يكون تعجبكم وانني ان شاء الله نكون توجور عند حسن الظن ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو، ما تنساوش بيان سور تشاركوه مع الاصدقاء تاعكم، المعارف ديالكم والعائلات ديالكم ان شاء الله باش تعمل فائده. يلا غنخليكم ونمشيو ان شاء الله نشوفوا شنو هما لي زانغريديون سيرتو شنو هما لي زيتاب اللي خصنا نتبعو. باغ كونطخ لا روسيت هادي جي غاردي لا روسيت لا فري روسيت ديال لي غوفر دو لياج، ولكن زدت عليها بعض الاضافات اللي انايا تعجبوني. تيبقاو حاجه اختياريه، يعني الا بغيتو ديروهم الا ما بغيتوش ديروهم ما ديروهمش. كيف تنقول سي حاجه فاكولتاتيف، ولكن الي كونسيي باش ديروهم لحقاش الصراحه كيعطيو واحد المذاق روعه. ما غاديش نطول عليكم وغتمشيو ان شاء الله تشوفوا نتوما بنفسكم. يلا نمشيو هات التسويت. دونك فوالا الحبيبات ديالي، على بركه الله غادي نبداو ان شاء الله الوصفه ديالتنا اللي تنقول هي عباره عن لي غوفر دو لياج. الحبيبات ديالي كنتمنى انكم تنتبهوا لحقاش الصراحه حاجه رائعه. كنتمنى فريمون من كل قلبي انها غادي تنال الرضا ديالكم. نتوكا المقادير اللي غادي نحتاجوا ليها ان شاء الله. عندنا هنايا واحد 380 غرام ديال لا فارين تاميزي، عندنا 21 غرام ديال لا ليفور، 5 غرام ديال السال، غادي نحتاج لهنايا لواحد 25 غرام ديال لا كاسوناد يعني سكرو، غادي نحتاجو جوج بيضات، غادي نحتاج بيان سور لواحد 200 غرام ديال البور بوماد، غادي نحتاج لواحد 135 غرام ديال الحليب دافي، وغادي نحتاج لهنايا واحد الزيست ديال 3 موندارين. انا اختاريت لي موندارين بيان سور الا ما عنديش لي لورانج. الا عندكم لورانج يسيفي واحد الزيست ديال لورانج. غادي نحتاج اوسي لهنايا النكهه ديال الفلور دورانجي، غادي نحتاج جوج بيكيات. اي بيان سور هنايا غادي نحتاجو النوغاتي اللي كنعرفوا كلنا بان افيك الكراميل، ودرتها هنايا باللي زاموند ايفيلي. هنايا انا غادي تكون عندي واحد 120 غرام ابوبري، وبيان سور عندي وسي هنايا واحد 110 غرام ديال السكر بيرلي. كيف قلت لكم الحبيبات ديالي، لا نوغاتين اي بيان سور لا غوم اللي غادي ندير ديال النكهه ديال فلور دورانجي الزيست ديال لورانج تتبقى هذه اختياريه ماشي في لا روسيت، مي انا دخلت عليها تعديلات بالنسبه اللي يقول لي كيعجبوني. وانتم كتيقوني حاجه كتجي رائعه. كنتمنى فريمون انكم تجربوها. غادي نمشيو ان شاء الله على بركه الله نبداو الوصفه ديالتنا. دونك فوالا الحبيبات ديالي، بيان سور اول حاجه عندنا كنهزو لو بول ديال الغوبو ديالنا، كنديروا فيه لا فارين بيان سور تاميزي كيف قلنا، كنديروا السال، كنهزو هذيك الخميره ديالتنا بحال هكذا، كنديروها عندنا في هذاك الحليب اللي تياد وكنخليوها تطلق لينا واحد شويه هكذا باش يبان لكم. فوالا ونطوندو كنحركو كومون دير لو سيل فوالا مع لا فارين. كنزيدو هادوك جوج سكر، سي با دو سكر فانيي مي سي السكر avec l'arôme ديال الفلور دورانجي بيان سور. عندي جويجه فوالا، كنزيد لا كاسونات حتى هي صايي، وغادي نحرك الخليط هذا كله هو هكذا. عرفتيو هاد كومون دير هاد
لاغوم ديال الفلور دورانجي فرونشمون رائعه رائعه وحق الله العظيم. انا اكتشفتها فاش مشيت للمغرب لحقاش هنا ما عندناش هذه هنايا، والصراحه جبتها معايا من تما جبتها معايا من تما الصراحه غزاله ما نكذبش عليكم. دونك الحبيبات ديالي نتوما كي كتشوفوا من بعد ما صيي الخميره ديالتنا درناها في ديك الحليبه هكذا. دونك ها هي طلقت معنا هكذا. غادي نزيد هذوك جوج بيضات صافي، وغادي نخدم الغوبو ديالي في لو فيتاس زعما منخفضه. شوفوا صيها لاباط ديالتنا ها هي كي كتكون معانا. دابا كنجيبوا هذيك البوغ ديالتنا بحال هكا، نبداو تنزيدوا هاد دوسمون بشويه بشويه حتى تتجانس لينا مع لاباط كلها هي. هانتوما كي كتشوفوا من بعد ما العجينه ديالتنا ها هي زعما تعجنات معنا مزيان، تتبقى واحد العجينه اللي تري كولونط. دونك فوالا الحبيبات ديالي، هانتوما كي كتشوفوا لاباط ديالتنا هانتوما كي كتجي تنحيدوا دابا لاباط غير هكذا من لي باغوا ديال البول ديالنا بحال هكذا، وغادي نخليوها دابا غادي نفيلميوها بيان سور، وغادي نخليوها في واحد لوندغوا يكون ان تي بو شو. غادي نخليوها ابوبري واحد ساعه ونص، ممكن تستغرق معكم اكثر من ساعه ونص، سا ديبون لوندغوا فين غادي تحطوها، واش زعما واش لوندغوا شو ولا. وانتوكا خصكم تخليوها حتى تذوب الفوليوم، عاد اننا ان شاء الله غادي نستعملوها. دونك كيف تنقول دابا غادي ان شاء الله انايا غادي نفيلميها بحال هكذا، وغادي نخليها ان شاء الله حتى تطلع بيان ها كيف تنقول انها دوبل الفوليوم، وعاد نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا التتمه ديال الوصفه ديالي. الحبيبات ديالي هانتوما كي كتشوفوا صايين بعد ما لاباط ديالتنا هانتوما كي كتشوفوا كي جات الى دوبلي فوليوم. دابا غادي نزيدوا ليها بيان سور تنزيدوا ليها هذاك السكر بيرلي ديالنا، فوالا كنزيدوا ليها بيان سور الزيت ديال لي 3 موندارين اللي قلت. دابا بيان سور لي نوغاتين ديالنا حتى هما غادي نحسوهم وغادي نقطعوهم هكذا، فوالا غادي نحاولوا نديروهم شي شويه صغيرين. كيف تنقول هذا غير اضافه اللي عجبتني نزيدها. Bien sûr, la vraie recette, c'est la même chose, seulement on retire l'arôme diel, le fleur d'oranger, le zeste de l'orange et les nougatines. Après, c'est le vrai recette. ولكن كيف قلت أنا زدت عليها إضافات، يعني حبيت أنني نزيد ليها plus de goût, je veux dire. Je veux un petit peu de croquant aussi, un petit peu, j'adore fleur d'oranger, donc voilà quoi. Voilà. Voilà. ما غاديش نديرو كله هكا، غادي نخلي واحد شويه سولمون غير باش نديكوري لي غوفر ديالي هكذا شويه من الفوق ماشي بزاف. دونك فوالا الحبيبات ديالي، دابا غادي نبداو كنخلطوا هادشي كله. هو هانتوما كي كتشوفوا العجينه ديالنا فوالا نحاولوا نخلطوها كلها هي ماشي زعما كاع هذاك السكر كله هو يدخل لينا في لاباط. دونك فوالا الحبيبات ديالي، هانتوما كي كتشوفوا صايي لاباط ديالتنا هي من بعد ما تخلطات لينا صايي. دابا كنحطوها هكذا بجنب،
كنجيبو واحد البلا بحال هكذا، تنديرو بابي كويسون هكذا من الفوق. اي بيان سور دابا سواء اننا كنجيبو واحد شويه ديال الزيت وتنبداو تنهزو الكويورات ديالنا وتندهنو يدياتنا وكنهزو الكويورات تنبداو نحطوهم هكذا، سواء انا بيان سور تنخدم بهادي هكذا تندهنها هكذا شي شويه بالزيت هكذا باش ما تبقاش تلصق ليا العجينه، وتنبدا تنجيب الفرصه فوالا وتنبدا تنجيب هكذا لاباط ديالتي بحال هكذا تيعطيوني نفس المقدار. فوالا كنديرهم غير بحال هاد الشكل هكذا، ممكن نديرهم اكثر من هكذا مي انايا اسي زعما غندير غير هاد الشكل هكذا صيب. دونك وتنبقى غادا بحال هكذا حتى تنكمل العجينه ديالتي كلها هي. هانتوما كي كتشوفوا تنبداو تندهنوها هكذا كيف تنقول باش ما تتبقاش تلصق معنا. فوالا تنبداو تنحاولوا نقاد باش تعطينا واحد هكذا حتى تشوفوا العجين تعطينا زعما واحد زعما مدوره تكون مقاده. هانتوما كي كتشوفوا تنقول العجينه راه شويه ليكيد، وانتو هانتوما كي كتشوفوا كي تيجيونا هاد الكويورات تيجيونا بحال هكذا. هانتوما كي كتشوفوا دونك انا كنخليهم بحال هكذا غادي نكملهم كلهما وغادي نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا التتمه ديال الوصفه ديالكم. دونك فوالا الحبيبات ديالي هانتوما كي كتشوفوا صايب بعد ما سالينا لاباط ديالتنا هانتوما كي كتشوفوا كي كيجيو. دابا غادي نخليهم يرتاحوا واحد 5 حتى ل 10 دقائق وغندوزو ديك الساعه ان شاء الله عاد الطيب ديالهم. دونك فوالا الحبيبات ديالي بعد ما خلينا لاباط ديالتنا هانتوما كي كتشوفوا انها ارتاحت معنا واحد 10 دقائق هكذا ونطوندو خليناها كترتاح. لاباغاي ديالتنا بيان سور درناها باش تسخن معنا مزيان لحقاش خصها تكون سخونه فريمون بيان. دونك دابا غادي ندوزو لا كويسون ديالهم. هانتوما كي كتشوفوا يعني راه سخنات مزيان. تنجيبو غير واحد شويه ديال الزبده هكذا كندهنو غير واحد شويه زعما فوالا باش نضمنوا انهم ما يسقوش معانا. فوالا طيب وتنبداو تنجيبو كومون دير لاباط ديالتنا بحال هكذا تنحطوها هكذا في الوسط. فوالا فوالا اي صايي وكدابا نستو عليها وتنخليوها حتى فريمون كيتحمروا فريمون مزيان. الحبيبات ديالي جو سي با واش كتشوفوا هنايا تيكون واحد الضو واحد الضو تيكون عندنا هنايا احمر. فاش كيولي خضر يعني بان لاباط ديالتنا صايي لي كوفر تاعنا راه طابو، ولكنه لحقاش ديجا دارتها هي واخا تيكون خضر تنتسنى خصني نتسنى واحد شويه. انا غادي نوريكم لحقاش ما تيكونوش هانتوما شفتوا ما تيبقى تيكونوا باقي ما طايبين رغم ان الضو تيكون خضر. دونك تنعاود نخليهم حتى تيتحمروا معنا مزيان عاد تنحيدوهم. دونك فوالا الحبيبات ديالي صايي من بعد ما دازت الوقت هكذا غادي نشوفوا هانتوما. فوالا هانتوما كي كتشوفوا ها هما طابوا معنا. فوالا خصهم فريمون نخليوهم كومون دير زعما يتحمروا معنا مزيان. فوالا دابا غنعاودو ندوزو نديرو السونطر. دونك انا الحبيبات ديالي انا غنبدا غدا هكذا حتى ان شاء الله كلهم غادي نساليهم. هانتوما كي كتشوفوا كنقول خاص سيرتو الكوفري ديال تكون سخونه مزيان
وتحاولوا ان هاد لي بول ديالكم تكونوا تحطوهم فريمون في الوسط، باش فاش ان كومون باش تسدوها ترجيكم ديك الدائره ديالتهم تتكون مقاده. دونك ابري كتخليهم كي كنقول حتى تيتحمروا فريمون مزيان. دونك حبيباتي انا غادي نساليهم ونتلاقاو ان شاء الله حتى باش نشوفوا صايي التقديم فينال ديال لي كوفر ديالنا كي كيكون. دونك فوالا الحبيبات ديالي، ها نتوما كي كتشوفوا صايي من بعد ما سالينا لي كوفر ديالنا، ها نتوما كي كتشوفوا كي كيجيو. انا وليت زوقت هكذا شويه بلا نوغاتين، هكذا شويه الكراميل بيان سور حتى هو. ها نتوما كي كتشوفوا من الفوق درت لهم دي بوتيت لاميل ديال لا ماندارين بور فير ريفيرونس باننا دايرين اللوغو ديال الفلور دورونجي عندنا في لي كوفر. كيف تنقول هادو تيبقاو حاجه اختياريه، ولكن تيقوني الفو فريمون ابسوليمون زعما تجربوها، لحقاش واحد المذاق تيجي روعه فريمون في لي كوفر. وانتو كالحبيبات ديالي سيتي ان بليزير باش نبارطاجيه معكم. تنتمنى ان الوصفه هذه تعجبكم وانها تنال الرضا ديالكم، سيرتو انها تعطيكم لونفي انكم تجربوها، وانا متيقنه مليون في المية سيرتو انا وليداتكم اللي غادي يحمقوا عليها. حبيبات ديالي الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو في لاشين سي با اونكور الكا، اي بيان سور دو البارطاجي ان شاء الله مع الاصدقاء تاعكم والمعارف تاعكم باش لا تعمل فائده. كنتمنى نشوفكم ان شاء الله في وصفه اخرى مع غوسيط اخرى، ولذلك الحين هنقول لكم هلاو ليا في ريوسكم وليداتكم وفي عائلاتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.